ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين ذي قوة عند ذي العرش مكين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما صاحبكم بمجنون وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده ويل لكل همزة لمزة الذي جمع
تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم.